السلام عليكم خوتي. كنت تقريبا دابا هادي جوج سيمانات باش بديت كنمشي بهاد القضية هادي ديال طرح الاسئله، لان كنلقى بزاف ديال الاسئله، ف كنحاول ان ندير لها موضوع. فنجح الموضوع الاول، فهذا الموضوع الثاني. بالنسبة للفيسبوك وصلت تقريبا 76 سؤال. بالنسبة للناس اللي صيفطوا لي في التليجرام بزاف، تقريبا بزاف، 440 message. دابا هو كي غدير؟ ما مشيتش اليوتيوب، ما بغيتش ندير في يوتيوب هذا الاعلان هذا ديال اي استفسار او اي معلومة بغيتوها طرحوها لي، ما بغيتش نديرها في يوتيوب. donc غادي نقسم الموضوع على قسمين، لان بزاف الخوت باش نجاوب على 76 و 440 شوية قاصحه. اول سؤال، نمشيو نبدا بالتليجرام باش نساليه دغيا، ماشي نساليه دغيا ولكن نحاول نجاوب بعدا على 50 سؤال. خويا كمال، شكرا بزاف على داكشي اللي كدير. واش ممكن تقول لي علاش ما كديرش اشهار للقناة ديالك، وعلاش ما كطالبش ب l'abonné او j'aime او les commentaires؟ خويا، هاد السؤال ديالك لقيتو شحال من خطره، لقيتو في les commentaires ديال اليوتيوب وجاوبت عليه صديقي. راني قلت لك بان القناة انا ما مسوقش، لان علاش؟ لان déjà مشاو لي خمسة د القنوات، donc ما مسوقش. donc واخا ندير اشهار او مثلا نطالب بالاشتراك ونطالب ب j'aime ونطالب بال partage، غتجي واحد اللحظة وداك القناة غادي تمشي، فهمتي؟ دابا داير جوج قنوات، ما كنطالب لا اشتراك لا هذا. الناس اللي الا كيعجبهم المحتوى هما غادي يدخلوا يديروا لك j'aime، وهما غادي يدخلوا لك يديروا ال commentaire، وهما غادي يدخلوا يتابوناو. donc ما كنبززش انا على بنادم. وزايدون كما قلت لك ذاك النهار راه جاوبتك، والله الا جاوبتك اخويا في واحد الفيديو. مشاو لي خمسة د القنوات، هذه السادسة وراني داير السابعه، يعني ما كاين لاش نعذب راسي نبدا نطلب الناس abonner وتابونا ودير j'aime. ما مسوقش بهذا المعنى هذا، ما مسوقش. القناة هي كاينه. هزيت داك الفيديوهات اللي مهمين خزنتهم باش حتى الا مشات القناة داك الفيديوهات يعاودوا يرجعوا. وداير قناة ثانويه، يعني كندير فيها الاحتياط ديال بعض المواضيع اللي تقدر تهم. انا اللي كيبقاو فيا هو الفيديوهات. بالنسبة للفوريفر، شنو هو احسن قمر ممكن تشدوا فيه ويفتحوا فيه القناه؟ خويا، دابا الهوتبيرد تابعوا الهسباسات، تابعوا الاسترا، يعني بكل اختصار. تحياتي. اتومو جوج فوريفر باقي شغال، هل اقوم لتفعيل VIP او نهاية او فوريفر؟ خويا، لو كنتي كتهتم بالتعليق العربي دير ال VIP وقلب العربسات او النايلسات. ما كنتيش صديقي كتهتم بالتعليق العربي، راني جاوبت هذا السؤال في الفيديو اللي قبل. دير الفوريفر، عمل الفوريفر. ودابا فوريفر عادي راه كيطلق السكايات في الاتومو جوج. السلام عليكم اخي كمال، واحد السؤال من فضلك، كيف تفعيل اكواد ال IPTV؟ خويا، داير موضوع نقدر نلوحو غدا. اخي كمال، افضل تقنيات تطبيقات المشاهدة بالترتيب l'IP. خويا محمد، انت راه client ديالي، نقدر نقول لك الكينغ 4K OTT، تايركس، الايجل 4K، دريم 4K، دلتا 4K. صافي، هادو تقريبا هادو هما اللي نقدر نقول لك رشحهم. كاين الكا تي ان، حتى الكا تي ان زوين. الكا تي ان، شنو اخر؟ سبايدر 4K اللي دخل جديد، هادو زوينين. صافي، هادشي اللي كاين صديقي محمد، انت راك client ديالي. اخويا ابو مجيد الطنجاوي، تبارك الله عليك. القنوات الفرنسية الجديدة هل؟ نعم، غادي يفتحها، وراني déjà درت اعلان في الفيسبوك، قلت لكم قريبا او ما شنو حطيت ونيت على هذه القنوات. علاش؟ نعم، غادي تفتح في الفوريفر صديقي. اخي كمال، بالنسبة للصوتيات لقينا مشاكل في بعض الاجهزة مثل الايكو. صحيح، الصوتيات دويت درت عليها موضوع. الصوتيات فيها مشاكل في جميع الشركات، لان منين ولا الكوسات يعني او الغولسات يعني كيعتمد على ال VIP بزاف، فسمح في الصوتيات. نقدر نقول لك بانه سمح في الصوتيات. فهداك الشيء علاش قلت لكم الا كنتو كتهتموا بالتعليق عربي عمروا ال VIP، كنتو ما كتهتموش بالتعليق العربي فدير الفوريفر عادي. هل هناك جديد حول خبر دمج serveur الفوريفر على اجهزه؟ خويا، ما كاينش جديد، ما كاينش جديد، كنظن ما غاديش يكون جديد. دون الياس، هل هناك خبر عن دمج serveur Forever؟ يعني نفس السؤال اللي قالوا. لا خاي، ما كاينش صديقي. ورجاوبك واحد السيد. لا اخي الياس، راه جاوبك واحد السيد سميتو تيتو. واش التحديثات اللي كاينه حاليا غادي تخص حتى ميديا ستار؟ اخويا، راه هادي يومين راه تطرح الاخر ودوزو اونلاين، ما بقاتش كتحطيها في les sites، دوزو online ميديا ستار. السلام عليكم، ماذا عن اجهزة ال Revolution Galaxy F؟ خويا، ما كنستعملش هاد الاجهزه. déjà تواصلت مع الشخص اللي مسؤول على هاد الاجهزه. خويا، انا نقولها لك مباشره، السيد غير مول الشكاره، ما لا علاقة بهذا ال domaine. باش نكونوا واقعيين، ال Revolution لا علاقه، هو من اكادير، ما لا علاقة صديقي وكنعتذر. ما رايك في هذه الاجهزه؟ لا تصلح صديقي، ما صالحش. سلام خويا، شنو هو احسن récepteur دابا وال serveur؟ خويا، في المغرب الاتومو، ستارسات 200، هادو هما احسن اجهزه، والالفاسات اللي دخلت جديده، وبطبيعة الحال الاجهزة اللي كتحمل ال serveur ديال Forever. ولا كنتي كتهتم بالقنوات الفرنسية والبين بين الفرنسية اللي كاينه في الاسترا، دير الاجهزة اللي فيها الفانيلا او الفونيكس. سلام خويا، شنو هو احسن récepteur دابا؟ راه جاوبتك خويا. واش كاين شي تحديث فيزيو ايدج؟ نعم كاين، عنده جوج تحديثات وعنده جوج تيمات. دابا نحط عليه فيديو غدا وقيلا، غدا او بعد غدا. تحياتي السي كمال، واش كاين récepteur ديال عامين طبسيل؟ لا، عامين كاينه غير في السيرفرات د الفونيكس. السيرفرات د ال Forever كاينه 15 شهر، كاينه في الميديا ستار 11 11، كاينه في ستار سات 70 90، وكاينه في الديربي واحد، هما اللي فيهم 15 شهر، عامين ما كايناش. السلام عليكم خويا كمال، شكرا على هذه البادرة اللي درتي الاسئله، كنستافدوا منك. مرحبا صديقي. السؤال الاخر خويا، بكل صراحة ما فيدكش. لا حول ولا قوه. صحيح، ما فيديش صديقي، كلشي بيد الله، انا ما فيدي حتى شي حاجه. انا غدا نقدر نصبح ميت، ما فيدي حتى شي حاجه، كلشي بيد الله صديقي، هذا هو الجواب ديالك. السلام عليكم الاخ كمال، احسن serveur IP؟ راه جاوبتك صديقي، ماشي جاوبتك انت خي يونس، ولكن جاوبت الاخرى، يعني السؤال déjà داز. راني قلت لكم الدلتا، ال 4K OTT، تيريكس، الكينغ 4K، التوب 4K، الايجل 4K، الدريم 4K، الكي تي ان 4K، والسبايدر 4K، وكاين IP ات اخرين، هادو top. هل serveur فانكام جديد يفتح قمر تور؟ هل serveur النشر العادي ثابت وقت المباريات؟ خويا، ال serveur النشر العادي في الهوت بيرد مزيان، في الاسترال لا، غتكون اصلاحات. الفانكام صديقي كيفتح التور ولكن super Funcam. وما هي الاقمار التي يفتحها النشر؟ خويا، كيفتح الهوت بيرد فيه مزيان، ولا مشيتي درتي ال Premiere يعني تقدر تعتمد على النايل سات، فيها الاوزاد ان وفيها البيمبي. ما كاينش شي تحديث جديد للايبيرو؟ كاين صديقي، كاين تحديث جديد للايبيرو 5. عندي ايبيرو 5، ما طالعين عندي كانال بليس 2 و6، درت جميع المحاولات بدون فائده. تفصيل مضبوط، بديل القنوات من 1 حتى ل10 طالع فيهم ال signal مزيان، واصل حتى ل90. عطيونا التردد الصحيح ديال. واخا خويا، تواصل معايا في واتساب نعطيك التردد. هل معالج الاملوجيك سيظهر على؟ نعم صديقي، راه ظهرات وجابوا شي اخوه و surtout الاخ عبد اللطيف اللي كيدير الاستيراد والتصدير، راه جاب اجهزة وعطاها للاخوة وداروا عليها مراجعات. السلام عليكم، فضلك اخي، ما هو الفرق بين المعالجات ال ALI والاملوجيك؟ خويا، الاملوجيك معالجات جديده، ماشي معالجة جديده، هي كانت قديمه. المشكل هو كيسخن، الاملوجيك كيسخن شي شويه، ال ALI قل منه. ونقدر نقول لك في الصوره، يعني في ال qualité يعني في معالجات الرسومات البيانيه، يعني اللي كتعطي الصوره، الاملوجيك احسن من ال ALI. ديرنا شرح على الانيغما 2. خويا، كاين بزاف ديال الشروحات على الانيغما 2، راني دايرها في الاجهزه، دايرها خويا في القناه، غير ربما انت ما دخلتيش. قنوات جديدة خويا كمال، كانال لايف واش غادي يفتحهم ال serveur اخويا عثمان؟ السلام عليكم اخي كمال، واش مازال ما كاين شي حل التلفزيون الذي يشتغل عن طم فيدا تطبيق ايبو متوقف؟ هل هناك تطبيق اخر؟ كاين تطبيقات بزاف صديقي، كاين البوب بلاير، كاين الماك بلاير، كاين المون بلاير، كاين الفاميلي بلاير، كاين ARC Player، كاين OLK Player. يعني كاين بزاف يعني ديال المشغلات اللي كتشتغل. تقدر تتواصل معايا، تصيفط لي message، راه نعطيك هاد المشغلات هادو. خويا كمال، شي جهاز رخيص، ما بغيتش اندرويد، ما بغيتش câble wifi، يكون فيه serveur الفون. خويا، دابا اللي رخاص. كاين ستارسات 70 75 داير 270 درهم، ديربي جوج داير 270 درهم، والالفاسات X 220 داير 270 درهم. هادو هما الجداد صديقي. واش خدامه في فوريفر عادي او لا؟ صافي بين خويا، الفريق غادي يحاول يثبتها على ال serveur ديال الفوريفر، ولكن غادي يحطها في ال VIP للاسف. واش ال serveur فوريفر غادي يفتح السكايات؟ خويا فاتحهم، ولكن خصك معالج ALE او معالج الهاي سيليكون او المعالج ديال الاملوجيك. متى ال thème الجديد الاتومو جوج؟ خويا قال التقني، قال بانه غيكون thème جديد، ولكن ما عرفناش واش غادي يكون هذا العام ولا حتى العام الجاي، ما عرفناش. سؤال بخصوص قنوات كنال سيفتح؟ نعم، غادي تفتح صديقي على الفوريفر. متى تحديث الاندرويد؟ الاندرويد اخويا راه تلاح التحديثات هذه شي 5 ايام، ولات النسخ 9 ومازال غادي تلاح واحد التحديث جديد. السلام عليكم، اتومو جوج ما كتدخلش دازان الفرنسيه؟ خويا مازال ما تلاحتش الدازان الفرنسيه، مازال ما تلاحتش فوريفر، فبلا ما تصدع راسك. خويا كما سولتك بزاف، عندي ستارسات تي 14 قهرني، ما كيبغيش يتكونيكتا مع الروتور. خويا حاول انك تدخل البلاصة ديال ال IP setting وحاول انك تغير الاعدادات لراسك، يعني دير الاعدادات لراسك، هذا هو الحل. programme ديال جي كمال، خاصية ال replay ما كايناش في الزين 4؟ خويا غادي تزاد، غير غيتلاح الفلاش جديد غادي تزاد. واش كاينه شي خاصيات وخدم البلوتوث في جا؟ كتشري clé Bluetooth كيولي يخدم لك، وهذا الشيء راه داير عليه موضوع صديقي في القناه. هل هناك احتمال فتح القنوات؟ لا، جاوبت على هذا السؤال. يكون مزيان، واش خدام مزيان في الاسترا؟ خويا خدام مزيان في الاسترا، خدام مخير في الاسترا يعني، ولكن الا بغيتي تتفرج عليك بالهوتبيرد والهيسباسات. واش كاين شي تطبيق في اجهزة الالفاسات عنده الكود ديال هذا الموضوع؟ غدا غادي نحطوها صديقي الكودات. واش غادي يدخل جهاز؟ نعم غادي يدخل، غتدخل وراه دخلات بعدا شي حاجة كان جابها الاخ عبد اللطيف. كاين شي معلومات على اجهزة السام بلوس؟ خوتي غادي نوقف هنا، شي واحد كيدق في الباب، وان شاء الله باش نكمل الاجل لان بزاف ديال الاخر. يلا تبارك الله عليكم.